ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في سيجزون ما كانوا يعملون. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام صوير يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيض يا بسيط يا خفيض يا رفيع يا معيز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكام يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظهير يا بطير يا ولي يا متعال يا بار يا تواب يا يا مالك الملك.